بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. يا رب اجعلنا نفتش عنك دائما، نتحول بك، يصبح حبك فينا لكي ينعش حنايا أرواحنا ويشفيها كل ضعف وكل خطيئة، فلنستسلم لك ولنسر مثلما تشاء وأينما تشاء، لأنك أنت وحدك أيها الرب الإله عارف بكل واحد منا من جوف أمه أفضل من أي شخص كان، وحتى أفضل من معرفتنا لنفسنا. أعطنا أن نعيش حبك هذا الذي حول حياتنا البائسة إلى فرح دائم وسلام داخل. لقد أعطيتنا هذا الامتياز الخاص بأن نعبر إلى قلبك، فوجدنا سعادة الفردوس الأرضي قبل أن نتذوق فرح السماء في مجد السماء مع الملائكة والقديسين. كلماتك يا رب قوتنا، نشكرك يا رب لأنك أهلتنا لأن نكون معك في حضن الآب لنصبح أبناء الله كما أنت، لأن قلبنا هو دائما في فرح لأنه يرتبط بقلب الله، فالله محبة ومن ثبت في المحبة ثبت في الله. نشكرك يا رب لأنك أهلتنا لأن نستضيء بنورك في هذا النهار الجديد المبارك. لك المجد إلى الأبد آمين.